لكن الصدمة ليا واللي خلتني اطلع اتكلم النهارده اني لقيت ناس كتير جدا على السوشيال ميديا، سواء يوتيوبر او مشاهير او انفلونسرز. الناس دي كلها داخلين يقولوا احنا عرب، وان احنا لازم نعتز بقومتنا العربيه، وان احنا مش مصريين قدماء، وان احنا مش فراعنه، وكلام جميل قوي كده. خليني امشي مع سيادتك ان احنا فعلا عرب، وان احنا مش مصريين قدماء. طب الحضاره اللي عندنا ديت مين اللي بناها؟ اتعملت ازاي؟ طلعت لوحدها مثلا؟ ولو كانت المصريين القدماء دولت ناس واحنا ناس تانيين، ففين احفادهم؟ في نفس الوقت بقى بتطلع جماعه اسمها الافروسنتريك في اوروبا وامريكا، وبتقول ان هم احفاد المصريين القدماء، وان اجدادهم هم اللي بنوا الحضاره المصريه ديت. وبيبتدوا يرفعوا قضايا ان هم يطلبوا بحقوقهم في الاثار المصريه او في الحضاره المصريه القديمه. واول طلب معلن، وحط تحت كلمه معلن دي 100,000 خط، ان هم طلبوا 50% من ايراد السياحه المصريه يتحول ليهم على الجمعيات بتاعتهم. يعني ناس جايه تاخد منك 50% من الدخل القومي الخاص بالسياحه المصريه. ده بجانب طبعا ان في دعم اوروبي وامريكي رهيب